jodoh insyaallah Allah akan asal. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. صدق الله